يا أحبتي، فالعالم يتكلم عن السلام والعدل والحرية، ولكن أين السلام في الحقيقة؟ انظروا إلى الحروب في العالم، الحرب الأولى والحرب الثانية، كم مات فيها من الأبرياء، كم دمرت المدن وقتل الأطفال والنساء، وهل كان المسلمون هم الذين أشعلوها؟ لا والله، العالم يقول نحن أهل الحضارة والعدل، ولكنهم يظلمون الضعفاء ويأخذون حقوق الفقراء ويحتلون بلاد الآخرين باسم الحرية والسلام. فأين السلام الذي يدعونه؟ وأين الرحمة التي يتكلمون عنها؟ أما الإسلام فدينه دين العمل بالقول، لا القول بلا عمل. الإسلام يأمرنا أن نكون صادقين، قال تعالى كونوا مع الصادقين. الإسلام يأمرنا أن نكون عادلين، قال تعالى كونوا قوامين بالقسط. حتى لا يجوز لكم أن تتركوا طريق العدل والإنصاف في أي حال من الأحوال، لا في حال الغضب ولا في حال الرضا، لا مع القريب ولا مع البعيد، لا مع الصديق ولا مع العدو، بل تكونون مع الحق حيث كان، وتقولون كلمة العدل على أنفسكم وعلى غيركم ابتغاء وجه الله تعالى. ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا، يأمرون أن نحترم كل إنسان ونكون سببا في الأمن والاطمئنان في كل مكان. يا إخواني في الإسلام، كونوا أنتم صورة الإسلام الجميلة، كونوا طيبين في كلامكم، رحماء في قلوبكم، عادلين في أفعالكم، ابتسموا في وجوه الناس وساعدوا كل مهتاد، فهذا هو الإسلام الحقيقي. قال الله تعالى وقولوا للناس حسنا، وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. فلنكن جميعا دعاة سلام ورحمة وعدل، نعيش بالإسلام ونظهر جمال الإسلام للعالم كله. اللهم اجعلنا من عبادك الصالحين السالمين الذين يحبون الخير للناس أجمعين، واجعلنا مفاتيح للخير ومغالق للشر، والحمد لله رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ما شاء الله، وبارك الله في علمك وعملك أيها الطالب، ومن الله عليك بالنجاح، وجعلك الله تبارك وتعالى عالما كبيرا وخادما لهذا الدين ولهذه الملة.